فيلتين هي وعلى الباب. على الباب قصير؟ على الباب يشتغل. الاسم محمود فارس، من سكان القامشلي، الاصل من ريف حلب، عقيدات الاصل، ساكنين بقامشلي صار لنا تقريبا شي 100 سنة هون. بنشتغل بالمخللات. هلا لهون نحن بالقامشلي صار لنا ثاني سنة، جبنا المخلل لهون، المخلل الشامي معروف يعني، غير المخلل اللي بيصير هون يعني. المخلل الشامي معروف يعني، عنده طعمه طيبة ونكهه طيبة، قرشه يعني، اللي بياكل مخلل الشامي ما بياكل غير مخلل. فجربنا هالتجربه والحمد لله لقت صدى هون منيح، انه العالم صار في اقبال عليه الحمد لله رب العالمين، خاصة الاقبال بيجي برمضان، برمضان وبالشتاء بشكل عام يعني. هلا بالصيف يخف على الشغل المخلل، بيخف كثير، ولكن بالشتاء يعني اقباله كثير منيح، خاصة برمضان يعني بصير اقبال كثير كويس عليه. وتعلمنا على المصلحة، صرنا هون سنتين بالقامشلي عم نشتغل فيها، وقبل كمان اشتغلت فيها بتركيا، وصار في عندنا فكرة كويسة هون بهالمجال المخلل يعني. ايه والحمد لله امور بخير الحمد لله رب العالمين، يعني كبداية هون بقامشلي لاقت صدى كثير كويس. هلا انواع المخلل في عندي انواع كثير يعني، عندك الخيار، القطة، الفليفله، الشوندر، الجزر، الجانرك، العجور، في عندك اللفت، في عندك السلطة، في عندك الزهرة، في اقلام كثيرة، في شغلات لسه ما جبتها. هلا في مثل الفواكه عم نخللهم يعني بالشام، عم يجينا. لا انا ما عم اسويه هون، عم يجي لي كله بالشام، هذا شغل الشام اسمه النكهة الشامية، مشان يصير في مصداقية يعني. خيار بلدي ب 6000، خيار بلدي ب 6000، خيار بلدي ب 6000. خيار بلدي ب 6000، خيار بلدي ب 6000، خيار بلدي ب 6000، خيار بلدي ب 6000، خيار بلدي ب 6000.